هذاك الفرات تصور. ايه والله الرجل ان شاء الله تجي فيها ان شاء الله. ما ساعدنا. ما طشت السمكه قدها بس هذا شيء رجع للماي هذا. ليش ترجعونه؟ مستمرين على هذا الشيء. يكبر هذا الشيء ان شاء الله نصيد. حطيني اشاره حتى تعرف. اي راح اصبحني. بس منه من هنا. بس منه. بس مني. بس انا في النار. شلون تعرفها يا اخي شنو؟ شلون عرفتها؟ عيوني تقطع. وعلى انا عرفتها. ايه بيها نعمة بيها نعمة. ايه عارفها قالوا بس هو جايب هاي ماشي هذا بس لنبح ماشي هذا. وزلمطة. هاي خشني لا تروح. حتى هذا قسم كبير عيب. والزلمطة. والله هذا الشرج هناك في عشر درب. قاعد كنا حية. والزلمطة. هذا الزلمطة اسمه. هذا يسمونه بالزلمطة. يعني إذا طلعت ما يطلع. خاف منه؟ ايه انا اخاف منه هذا. انتم مسودين غير ابو الزلمطة هذا. كنا حية. انا تيجي احبه لك احبه. والله عين لا يضحك. ما يضحك. صور شوف هذا الصياد يحب حتى ابو الزلمطة.
صدق كبشته ذاك لوش تعيد شلون كان حي خطيه هو طقيت هذا ذي البصله ذي والنايمات هذول والله شنو به نايمات النوم بالراك باير حتى ثروب ما ادري بي انا هاي ادري بي صراحه ادري بالمبلغ هذا يسمونه ابو الزلمطه عاين ارجع للاختيار يبي الطابوق وياها ناشي جاب السمك وطابوق سويت بها؟ والله صعب عليك. اخبار هذا ليش الطابوق لا تريد ياخذها نعم نعم ها ذبها هاي يا صياد السمك صد بنيه لقينا بس خشنيه ايش وين ضامن؟ ما فكروا علي الله طاحت يجيب لها ترجع وصلت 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 يعطي عنه المفاتيح هذا يرجع هذا؟ هذا يرجع للماي هذا نستفاد منه بالصيد يسوي النواهز